السلام عليكم، toujours رانا من الورشة، toujours شوف الجوهرة و toujours دعمونا في القناة. كيما حكينا على la chaudière socle، حكينا على la chaudière socle باللي قلنا التركاب تاع la chaudière socle راهو حنا رانا نركبوا فيه تركاب حدادي، ركبوا كيما نقولوا حنا تركاب نتاع ركب تمشي واطلق تمشي وخلاص. عندنا تركاب تاع la chaudière هو généralement لازم يكون surtout les chaudières، مش نحكي على يعني راني نصابوطي في les plombiers ولا محتومه علينا. هذه الحاجة اللي نحكي فيها راهي محتومه علينا حنايا هنا في بلادنا، راهي محتومه علينا. اسمى حبيت نوري سما الشوفاج برك كيفاه راهو normalement، كيفاه يكون يمشي الشوفاج، ماهوش كيما نركبوا فيه حنايا بالعقليه القديمة. شوفاج كيما رانا نشوفوا عندنا la chaudière هذه ال Oertli، هذه chaudière Oertli عندنا في الموديل هذه à ventouse، وعندنا في الموديل هذيك اللي راهي لهيه à condensation، هذيك condensation وهذه à ventouse. À ventouse هذه بالمناسبة كي جات la chaudière هذه équipée من كلش، حبيت ندير عليها فيديو كيفاه راهي راكبه عندهم لهيه. هما كيفاه تركب عندهم لهيه، généralement ما يديروش le distributeur اللي نديرو حنا ولا collecteur اللي يهز deux pompes وهو يخدم وخلاص. هما عندهم un schéma يتبعوها، ال schéma راهي هنا في les diminos هذو. تبدا قال exemple هذه alimentation تاع la chaudière، les pompes ما يعطيولهمش électricité من هي، les pompes رايحين يتاليمونتيو منا. Voilà عندك deux pompes ولا trois pompes ولا واش راك داير في les zones اللي عندك برا رايح تاليمونتيهم منا. Les sondes يتاليمونتيو منا، côté تاع les sondes، côté alimentation 220. Alimentation 220 تقدر la vanne 3 voies، تقدر la pompe auxiliaire، تقدر la pompe départ B، la pompe départ A، la pompe piscine تخدم la piscine. هنايا يهزوا هما كلش يخدموه وينسقوه باش يخدم مع بعضه في programme، هنا يبروغراميوه هنا كيفاه يمشي مع بعضه كامل. Exemple حنا قلنا ها هي la pompe هذه جات مع la vanne 3 voies، هذه la vanne 3 voies هذه راهي تشونجي الاتجاه تاع الماء تاع ال départ تاع الشوفاج، تشونجيه قال ال plancher، تشونجيه قال ال ballon d'eau chaude، تشونجيه قال la zone A ولا la zone B مع la pompe تاعها. هذا manomètre au même temps هو روبيني راه يسكر ويحل. كيف تخدم هي l'option هذيك اللي حكينا عليها؟ تخدم مع les sondes. Les sondes راح يديتيكتيو les zones هذو اللي راهم يخدموا، détecter la température اللي راك ريقلتها انت هنا في l'afficheur تاعك، ويمد l'ordre la vanne 3 voies ولا يمد l'ordre la pompe هذيك باش تنوض ولا هذيك باش ترقد ولا هذيك باش يسمى. راهي حاجة équipée مع بعضها. حنا رانا بدينا نحيو لها في الخيوط نتاعو هذو اللي جاو معاها. حنا عندنا la chaudière généralement يجي فيها خيط واحد هو ال prise، داخله prise alimentation 220، mais هذه راه جات فيها la pompe auxiliaire، راه جات فيها la pompe eau chaude sanitaire، راه جات فيها la pompe تاع recyclage، راه جات هذو كامل l'alimentation تاعهم راهي هنا يخدموا منا. Au même temps تاع la vanne 3 voies كيما كنا نشوفوا فيها، هذه تاع la vanne 3 voies. La vanne 3 voies exemple قال la fiche تاعها، ها هي la fiche تاعها هذه راهي فيها ثلاث خيوط باش تكون سهلة في التركيب تاعها. عندك ال neutre وعندك la température، كي تكون طالعه تمد لل marron، كي تعود هابطة تمد للكحل. سما هنايا راهي تبدل هي température انت واش راك حاب. La vanne 3 voies قال تحلي في ال côté هذا، كي تطلع السخانه تولي تحل تمد لل côté الاخر. عندك deux modes de température، واحد طالع وواحد هابط، وال neutre toujours يجي في بلاصتو، ال neutre في بلاصتو. هذا الكحل وال marron نتاع température قلنا طالعه ولا هابطة. عندها la thermostat d'ambiance تاعها ديما تجي معاها راكبه معاها، البلاصة تاعها هاي TA thermostat ambiance، sonde départ، sonde ambiance ال A كاينه، sonde départ B كما كنا نحكيو عليهم، la sonde auxiliaire، sonde eau chaude sanitaire، sonde chauffage. هذه راهي هابطة ال bloc لتحت، تخدم في مع ال bloc لتحت. Sonde extérieure. هذو كامل لازم يركبوا باش la chaudière تخدم à les normes. هكذا راح دير لك l'économie، يعني راح دير l'économie. انا متاكد باللي لو كان يركب القش تاعها هذا كامل ويخدم خدمته. رايحة دير لك l'économie تاع الصح، ما تقعدش تمشي direct. ربي يعاونكم خاوتنا، و toujours يدعمونا في القناه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.